للصور، بعض البلديات تستعد بحرق الفضلات في الفضاءات العمومية، تستغل ظلام الليل باش تشوفوا صور قاتمة مثل هذه. أيضا تتحول بعض الفضاءات الأخرى مثل الحدائق العمومية إلى مكان لرمي الفضلات ورعي الأغنام. ونخليكم مع الريبورتاج وانتم تحكموا. ترعى بالعليلش نتاعك في وسط الدندين، في قلب تونس العاصمة. أنا قلب تونس العاصمة تحكي لي هذه عاصمة، هذه تحكي فيها هذه بالعالم الريف خير من العاصمة. وريني شنو اللي فيها، وريها بنحب تصورها بقى. هذه توا جنينة تحكي بها ومريت الوسخ كله معبي الزبل، هما بيد المقاولين اللي ماخذين لنا شوان تعملوا في كيسات كله حاطين فيها الوسخ. تعاد المرأة هاي خاطر تنظف، هي خاطر تنظف. والله المرأة هي سامحني ارجع له بالكاميرا. معناتها انت ترى اللي معناتها عادي ترعى معناتها لهنا؟ نرعى لهنا باش نعمل شنو؟ برسمك شنو تو ولد خدام قاعد بطال، عملوا طرف علاج هكاك والعباد كل سخط منها، حومه كاملة هنا في الدندان سخطوا منها، اللي عنده فرح يجيني، واللي عنده 200 يجيني، واللي عنده اي كان يجيني يجري، وما عندوش فلوس يهز. تعمل 100 علوش وتتعدى normal. لا مش 100 علوش، لا حسابك غلط توا. ركز معايا خش عندك من علوش. 40 كعب علوش 300 ضربتهم 40 في الجرده نتاع الدندان. في الجرد، وهذه جرده كان جات محترمه راح احترمناها. كان جات محترمه راح احترمناها. فماش قانون في البلاد؟ ثم قانون، مش شكون يطبق فيه القانون؟ اعطيني من الكبير للصغير. تشوف فيه كل ماكله بعضها مصلي يعني بي، كلها تحب تظاهر في التلفز وكلها تحب تعمل تصور وكلها تكذب وكلها تبان بالكذب هكاك تحب توري في التلفز. مش بلديه هنا؟ ثم بلديه ونحترموها البلدية ويحترمونا. ما تجيكش معناها؟ لا وانا ننبه عليك مرة، اما هما برسمك عاطينا باش تنبهني. حط روحك انت في عودي، انت راس بلديه نحكي معاك، اعطيني شنو اللي ثم اللي هنا انا تمنعني باش ما نسرحش فيها. ثم جر، ثم ورد، ثم gazon، ثم هاد شيء. هامله جهة هامله اكثر ما تصور، بالحرام المرعى في الجبل وفي الكياسات البرا خير من هنا. شنو تزيد تكمل عليها؟ ما كملت عليها، ما عندي انا ننظف فيها، بالحرام القلم ما يتنظف فيها. ثم حاجة قلت لك ما يقعدوش يجيبوا باش خدامه من بلديه وجا نظم ونحي العشيش، هم ينحوا فيهم هم ياكلوا فيهم هم. عاد بك ما تاكل خير ما تمشي في العفس هكاك. انتوما بالتراكتورات وبالكميه لهنا كما مقاولين نعملوا في الكياسات، شو اغسل جا ربي وري الحجر شو كيفاش اغسل شو الوسخ. يعجبك انت تو ماذا بيا انا ماذا بيا نظيف وراي كذا والله ما ندخلهم ولا نحطهم لهنا جملة. اعطيني كان من هذه سياج ومريقله ومضيفه والله نمشي مع خويا ومن حقك ومن حقها بلديه باش خطين وتعمل اللي تحب. اما شوف صور وشوف. ثم حاجة ما تفرحش، انا بيدي قلبي وجعني وشوف انا جنينة كيما هامله مملكة قلبي وجعني عليها. اما قول لي تراه اعطيني حاجة.